حبوباتي عسولاتي سكراتي، عقبتوا الربيع على خير وعافيه، درتوا البريجات، درتوا القريصات، فوتوا الربيع الله الله. رحت انا وحلومه وجارتي للغابه، فوتنا النهار يهبل، درت القريصات للعباد كامل كامل كامل، وفرحت العباد وفرحنا وفاتت تهبل الربيع نتاعنا. وجا من وراها عيد المرأة، وكما تعرفوا حبوباتي عيد المرأة ما نهزش فيه طاس الماء، يوم تاعي بامتياز، حتى تاي يجيبوا جوزيف من برا. نقول اليوم هذايا منها العبد يديه عيد وقد قد يقتنع باللي راهو مرأة، ومن وراه راهو جاي غير تعب وشقا وتوجد رمضان. كيما تعرفوا رمضان العادة اللي فينا لازم الدار نقلبولها راسها في رجليها ورجليها في راسها، لازم نفرغوها من كلش ونفيريفيوها من كلش، والعادة هذه لازم ما نقدروش نحوها مهما تسيقي كل يوم ومهما تخدمي كل يوم ومهما ديري كل يوم. بصح كي يقول لك جاي رمضان نحس بهذيك الفرحة تاع رمضان، جاي نظيف، جاية هيك حاجة هيك لازمتنا ننظفولها. وزيد مش اي ضيف، يعني راهو افضل الاشهر عند الله، وزيد من الفوق وتجيب خير وبرحمته بكلش تاعو. وزيد عطتني جارتي الحبوبه القارص من الشجرة والبيض ثانا، تعرفوا اجواء ربيعيه تهبل تهبل تهبل، يعني اجمل الفصول هو الربيع. وتزيد تحلى فيه هذيك الساعة الخدمة وننشطوا كيما تخرج الفكرونه وكيما تخرج النملة نخرجوا حتى حنا، يظهر هذيك الساعة النشاط عندنا الله الله. نحكموا الدار حبوباتي حكمتها. المهم ما درتش كلش ضربه واحدة، كل يوم ندير حاجة، كل يوم ندير حاجة، اكو تعرفوا مع الغداء العشاء من تسمى الواحد كل يوم يدير حاجة. حكمت ذيك الساعة الدار حبوباتي كاملة جامله، فرزتها لميتها، ما خليتش فيها حتى شي. كي كملت الدار تهنيت عليها قبل ما تروح حلومتي، تحب حلومتي تقضي من هنا حوايجها تاع العيد ومن بعد تروح تقول ما نحبش نخرج لهي في صدراته، وزيد تروح حتى هي لل ménage والخدمة ومن تسمى ما تلقاش الوقت خلاص باه تخرج ولا شي. ولازم رمضان نشرو له الفال تاعو، راهي عاداتنا ما نقدروش نحوهم حتى وتشري كل يوم، بس حاجة لازم تشريها تسميها تاع رمضان ما تنجميش. خرجت انا وحلومتي هذيك الساعة، شريت هي الحوايج تاعها وشريت انا شوي حوايج، وشريت لي مسكينه ذي اللي تغلي البيض كاش نهار ندير لكم بها فيديو، وشريت لي ريمونه صاحبتي حتى هي الفال تاع رمضان، وشريت لي النسومه الحبوبه. المهم راني تقلشت، كل واحد جاب لي حويجه. ومن بعد عديت هذيك الساعة كيما تعرفوا التحضيرات، ندير الطرشي، الهريسه، نقلي الكاوكاو تاع التحلية، الكاوكاو تاع البقلاوه، شبح الصفرة. المهم حبوباتي ان وجدش يعني كلش نوجد غير الحوايج اللي باينين كيما هيك، الهريسه لازم تترقد، الطرشي لازم يترقد، اكثر توقعات. المهم حبوباتي بالنسبة للشبح الصفرة 3 كيلات نتاع اللوز بالكيله تاع السكر اللي راح ديرها في وسط كيما نقولوا حاجة هيك، مش حديرها في الطاجين حلو، اللي راح ديرها في الطاجين حلو دير نص الكيله ولا دير كيله غير ربع، خاطرش كل واحد ولا حسب الحلاوة. انا حبوباتي ندير فيها الزيت تاع القارص ونموت على اللوز بالقرفه، وتلميها حبوباتي بالاصفر تاع العظمة. المهم حبوبتي نذوب السكر مليح في ذيك مع الزيت وذيك الامورات، نذوب السكر الله الله. ومن بعد باش نبدا نطمن فيه باللوز، وندير quantité صغيرونه برك parce que انا ما ناكلهاش، وجوزيف بعد ما عندوش حاجة في الطاجين حلو. تسمى حبوباتي ندير كعيبات على الفال، نحب نديرهم مفرات سهلة مهله، 3 كيلات بكيله ولا كما قلت لكم نص الكيله. تحكمي ديري zeste حسب الذوق، قرفه ولا citron ولا موارد. المهم انا درتهم في 3، وتحكمي ديك الساعة تبدي تلمي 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 بالصفار تاع البيض على حسب ال quantité. هزلك الصفار تاع البيض البياض تخليه حبوبتي تغطسي فيه، تحكمي هذيك الساعة تغطسي الكعبات تاعك وتحطيهم الكل على جهة باه شغل تمسحيهم خلاه يتنحوا من هذاك البياض، باه تقليهم وتعاودي ترجعي بعد القليان يبردوا شوية، تزيدي تعاودي تغطسيهم مرة ثانية وتعاودي هذيك الساعة تعاودي تقليهم. المهم البياض ما تخليش يجيك البروكلو، لازم يكون البياض نتاعك ممسوح. وجدت حبوباتي البقلاوه، المقروض، la pâte feuilletée. ومن بعديك هذيك الساعة عديت للقضيان، بديت الساعة بالكتيبه. ومن بعد هذيك الساعة رحت نحوس في الاخر الاسعار نار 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 نار، والحاجة اللي عندنا ال prix تاعها زين نلقاها في صدراطه زي. المهم حنا عندنا الاسعار triple par rapport لصدراطه. نبدا ذيك الساعة حبوباتي ما انا حلومه ما كانش جوزيف خدام، تما نقضي وحدي، نقضي بالتقسيط. المهم نروح نجيب الحاجة ونعاود نرجع، نزيد نجيب الحاجة ونعاود نرجع، كل مرة واش نقضي. كي تعرفوا بعد ما كتبت هذيك الورقة تاعي هذيك، وبعد ما كتبت الامورات نتاعي، وبعد ما كملت التحضيرات هذوك، كما قلت لكم الحاجة اللي ما تفسدش هي الحاجة اللي نحضرها. la pâte feuilletée نحضرها ونقسمها مربعات مربعات باه ما نقعدش هذيك تاع اجبد وروح رجع اجبد وروح رجع تفسد. نحب نجبد قد ما راح نسحق نستعملها، غدوه نزيد نجبد في الليل نزيد نستعملها اليوم اللي نكون حنا نخدم بها. الحوايج هذوم اللي ما يفسدوش. شباح الصفرة هاي quantité قلت لكم صغيرة parce que نحبهاش، درت 6 كعبات كيلت بهذاك الكاس تاع les jouets ذوكا تاع الاولاد، درت به هو 3 كيلات تاع السكر. وبما اني راح نديرها في طاجين حلو درت 3 كيلات تاع اللوز، درت كيله غير ربع نتاع السكر. وحكمت هذيك الساعة حبوباتي. المهم انا نكون دوختكم في الوصفة. 3 كيلات لوز ارطب ارطب، لازم يكون فايت في الصفايه، يعني ارطب ارطب اللوز نتاعك، ترحيه في الرحاه تاع القهوة. 3 كيلات لوز. علاه ما شريتش اللوز الارطب؟ السنا دغلو فيه دغله مش normal، رحاو فيه noix de coco، رحاو فيه الكاوكاو، يعني حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. ما فهمتش، ما يخافوش ربي، راهم كارثة. رحاو فيه الكاوكاو، رحاو فيه ال noix de coco، يعني ماهوش صافي خلاه اللوز. قلت مالا العبد يشري طرف لوز على يده، ورحيته في الرحاه تاع القهوة وفوتته هذيك الساعة في الصفايه، جا حبوباتي ارطب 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 ارطب. حكمت هذيك الساعة كيلته 3 كيلات بهذاك تاع les jouets، درت له ال zeste تاع citron، درت له الورق ما ورد، درت له القرفه نحبها ياسر خلاص، وزيد انه الطاجين حلو حيطيب بالقرفه، ودرت له هذيك الساعة الصفار نتاع البيض. اللي تحبها حبوباتي صفرة، تحب تلونها بالكركم ولا تحب تلونها ب colorant اصفر، يعني تحب حاجة طبيعية تلونها بالكركم، تحب حاجة هكا دير لها colorant في الاصفر باش تجي la pâte تاعها صفرة، خاطر يسموها شبح الصفرة. انا ما درت لهاش حتى اضافه، juste درت القرفه ودرت معاها zeste citron ودرت معاها هذيك الساعة الماورد، قطرة برك تاع ماورد، وحكمت هذيك الساعة ضميتها بالصفار تاع البيض، والبياض خليته نغطس فيه ونقلي نقلي نغطس فيه ونقلي. درت اللوز على يدي، رحيته في رحاه تاع القهوة، درته ارطب خلاف الصفايه. هذه هي حبوباتي الوصفة تاع الشباح الصفراء. وحكمت هذيك الساعة بديت قضياني كيما قلت لكم، نقضي بالدفوعات بالدفوعات. وكو تعرفوا الفال تاع رمضان، تحبي هكا calendrier، تحبي حاجة هكا تاع تبين انه رمضان. حكمت هذيك الساعة حبوباتي بديت كملت الورقة تاعي، اللي نشريها نشطبها، اللي نشريها نشطبها. المهم شريت la pâte à filo parce que بغيت ندير قلت لكم البقلاوه تاع السهرة هكا نسهروا عليها، ودرت معاها تسمى المقروض. وقلت كل ما تفض كل مرة ندير حاجة، كل مرة ندير حاجة. شريت حبوباتي المانجا، الكيوي، ال fraise مجفف، شريت ال cerise، الاناناس، شريت العنبقره، المشماش، الزبيب، يعني ربي يبارك. الامور المجففه هذه منوعين فيها ياسر، حتى من الشريح عاملينه مجفف، حتى من وشي الدلاع كاين مجفف، يعني ربي بارك خيري واختاري. انا ذهم اللي خيرتهم باش ندير بهم طاجين حلو. وحكمت هذيك الساعة حبوباتي لازم الفلو، ولازم على تبدي تشري في الاول الفلو وتزيدي تجري في الاخر، وتقعدي لاخر لحظة تجري في المعنات. وزاد حلومه شرت لي ربي بارك حوايج تاع الفلو، شريت la table تسمى حبوباتي. حكمت هذيك الساعة وجدت الراس نتاعي وجدت الحموماتي، خبيتهم في ال congélateur. شرا لي جوزيف الحبوب يا حوية يا حوية راح القسنطينه، وجاب لي معاه الاسدال تاع الصلاة، وجاب لي باقه تاع النعناع باش هذيك الساعة نغرسوها. بغيت انا سخفت على الغرس، قلت باش نرش الصباح بالمرش ونقطف النعناعات pure هكاكا للشرب، سخفت عليها قلت يجيبهم لي يا اخي مسكين دار لي وغرسهم لي. وحكمت هذيك الساعة حبوباتي رحت للذخيره تاعي كي كملت قضيتي وكلش، خبيت الذخيره تاعي في الحصاله تاعي. الحمد لله يا ربي لقيت 1.5 مليون، يعني كما يقولوا اللي خبه يلقى، يعني رحمه ربي. تشريها معنات تشريها واش بغيتي تشريها، المهم تلقي الحصاله تاعك. والكرتونه تاعي ما بديتش فيها سنة بكري، بصح الحمد لله لقيت فيها الخير. بصح قلت لك قعدت حيه بربي ان شاء الله العام الجاي نبدا فيها بكري، parce que والله مليحة خلاص. تلقي حوايج كيما انا خبيت السكر، les épices، خبيت ال flan، خبيت الروز للسلاطه، خبيت الحمص، خبيت حوايج كيما هكا. كل ما تكون فاضلة عندي حاجة ولا جا الشهر وقعدت لي عليه حاجة، ولا في الشهر نشري حاجة، المهم كل ما تكون حاجة نحكم نحط نخبيها نخبيها نخبيها. حتى ذيك الساعة لميت الكرتونه، والله هذم الحوايج تما ما شريتهمش، لقيتهم عندي ما شريتهمش. وحكمت ذيك الساعة كي كملت القضية نتاع الحوايج الاخرين وكملت هذم، شفت المؤونة تاعي، رجعنا هذيك الساعة للحمومات وللخضروات يتشراو النهار الاخر هذوكا، ما تقدريش تشريهم قبل ونهار الاخر يا اخي يا لطيف الاسعار مش normal. فاقوا باللي اي حد راح يشري ندبوا الدنيا. كي كملت التحضيرات هذاك كل هذيك الساعة رحت ل la table تاعي، قلت بما اني شريتها جديدة الفال تاع رمضان حتى هي، ودرتها في ال blanc ال rouge، ندير ال service كامل blanc rouge. كنت سنام décidée راح ندير l'orangé شوي، كي شريت la table في ال rouge وال blanc اللي قلت لا نبدل بالك العام الجاي اللي قعدت حيه ندير l'orangé، وليت قلت حيه ندير مالا ال blanc ال rouge. رحت نشوف واش عندي كامل blanc عندي كامل روج، والحاجة اللي ما عنديش هاني رحت شريتها ضفتها للامور نتاعي. وهذه هي تحضيراتي رمضان حبوباتي، وهيك وجدت التحضيرات لليلة الاخرى وانا نوجد اجواء تهبل ما عندها حتى زي. بربي ان شاء الله نشارك معكم شوية في رمضانيات على ساعة، نحط لكم. لكم روتين ولا وصفه ولا حاجة، خاطر تعرفوا الوقت في رمضان ضيق والله. اصلا هذا ما حكمتني صيدت مقتطفات وتشوفوا في التصوير نتاعي كيفاه. قلت المهم نشارك معاكم وخلاص كيفاش راني حضرت وش حضرت وش وجدت وش درت وش ما درتش. هذيك الساعة حبوباتي كيفاش حضرت la table وحضرت هذيك الساعة الديكور، وقلت مادام الحيط كامل ابيض حتى من البيبان ابيض، نكسر هذاك البياض تاع الحيط بال rideau احمر باش يجي فعلا كلش ابيض واحمر. وجدت حبوباتي اموراتي، رجلت كلش تاعي، وجدت قضيتي نصوم ان شاء الله بالصحة والعافية. ان شاء الله رمضان كريم على الجميع، ينعاد عليكم كامل. ما يبقى لي غير باش نقول لكم نحبكم وموت عليكم، والى اللقاء.